هذه هي البلاصة ديالي 20. تخيلي ها هي 20 ماما. شوفي سبحان الله. وانا مشيت نعست اللور في داك البلاصة اللي صورت لك الاولى. شوفي ماما بلاصة 20، شوفي كي دايرة. شوف دابا قالوا لنا هبطوا، قال لك ما يمكنش يديماري الكار هو داير هكا. حنا بقينا كنتخباو هنا. الله يرد فيهم الحق. السلام عليكم المشاهدين. غادي نشرح لكم هذا الفيديو اللي كتشوفوا. هذا الكار هذا سوبراتور جاي من مراكش غادي حتى لمدينة سماره. كيدوز على اكادير، كيوصل مع 8 ديال الليل. شهر 10 واحد فيه 2025 نهار الاربعاء. حتى كيتفاجئوا بالشباب من التم وهو ماشي الكار، يعني ماشي واقف، وكيلوحوا عليهم بالحجر فيما جا الحجر وهذاك. حتى كتصوني مسكين عليا بنتي كتقولي طلبي معنا الله، راه كيهجموا علينا بالحجر وراه مخلوعين. راه عرفتي شي واحد ساعتين ديال الرعب ديالهم هما ولا ساعتين وزيادة وخلاص. حنايا راه بايتين الليل كامل وحنا مخلوعين حتى وصلت مع 7 الصباح، مع انه الكار خصو يوصل مع 4. هاد الفيديو هذا نخلي لكم التعليق، انا راه ما قدرت نقول حتى شي حاجة فيه، لكم التعليق والحكم لكم. الله يهدي ما خلق، هادشي اللي غنقولوا الله يهدي والله يحفظ بلادنا وصافي. وغادي تسالوا بان واش كاين شي اصابات. راه كاينه واحد الاصابة، واحد الميتة مسكينه عندها 5 سنين تفلقات من الراس ديالها، يعني ضربت في الراس ديالها. وواحد المراة كبيرة في السن مسكينه تضربت حتى هي في الكتف ديالها وتقصحت، صراحة تقصحت بزاف. المهم تسناو، بقاو واحد الوقت كيتسناو حتى جا كار واحد اخر وحولوا ليهم حوايج كما كتشوفوا، والحمد لله جاو على خير وبخير، وصلوا على خير وبخير. وهادشي اللي كنطلبوه، الله يهدي ما خلق وصافي.